السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. توحشتكم بزاف صراحه. شحال هذه ما هضرت معكم وما تبدلنا هكايا الكلام. اليوم ان شاء الله جيت ن partager معكم واحد الوصفة اللي كنديرها ديما وسالت ليا دابا تقادات، وقلت غادي نصاوبها. اللهم نصاوبها قدامكم هكا باش نتوما تستافدوا، واللي عجباتها تجربها وان شاء الله ما غاديش تستغناو عليها مرة اخرى. une fois غتسالي غتمشيو عاوتاني تشريو المكونات وغادي تعاودوا تصاوبوها. كنتمنى تجاوبوني في les commentaires وتخليو ليا تعليق زوين ولا شي سؤال بغيتو تسولوا عليه. غادي نحتاج انايا في الوصفة جوج ديال المكونات. البركات فيه فليس لفضله أبدا قصور، فمن بركاته عقل سليم ورأي صائب فكر منير. غادي نحتاج مسك الطهارة، هذا موجود في المحلات ديال البيع لوازم الصلاة والروائح العربية. غادي تقلبوه من الداخل تشوفوا القوام ديالو كيف داير. الا كان خاطر هو المزيان وفيه ريحه زوينة مختلفة، الا كان القوام ديالو جاري ما تاخذوش من عنده. وغادي نحتاج زيت جونسون، هذا الموف، هذا الموف فيه واحد الريحة لي spéciale، ماشي بحال ال rose ولا الخضر، يعني غير هو بوحدو راه كافي، ولكن الا زدنا معاه مسك الطهارة كيعطي واحد الرائحة اللي خيال صراحة. واخا نعيا ما نوصف لكم هذيك الريحة، ريحه نقاوه، ريحه زوينة. غادي تجربوا الوصفة وغادي تشكروني عليها. ندوزو دابا لطريقه تحضير الوصفة. غادي نبدا دابا الطريقة. غادي نحل القرعة ديال الجونسون وغادي نخوي فيها هذيك القرعة ديال مسك الطهارة، وغادي نبدا نحرك مزيان مزيان حتى كيتجانسوا ليا المكونات مع بعضياتها. كما قلت لكم قبيلة، شوفوا القوام ديال مسك الطهارة كيفاش داير. هذا هو اللي كنصحكم به، كيكون هكا خاطر صراحة الريحة ديالو واعرة. شو القوام ديالو هكا كيكون ثقيل، هذا هو اللي ننصحكم به. دابا غادي نخويه كامل في القرعة ديال الزيت، وغادي نخلطها مزيان مزيان حتى كيتجانسوا ليا المكونات، كيولي الزيت ما كيبقاش هكا شفاف، كيولي بيض فيه واحد اللون بيض. هذيك الساعة كان كتكتمل عندي الوصفة، وديك الساعة نبدا نستعملها. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور. كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور. تبارك مودع البركات فيه، فليس لفضله أبدا قصور، فمن بركاته عقل سليم. ورأي صائب فكر منير، ورأي صائب، ورأي صائب فكر منير. فيا من أقبلوا للحفظ بشرى، فإن السعي منكم لا يبور. جنيتم من ثمار الحسن حسنا، وأقبلت العطايا والأجور، وأقبلت العطايا والأجور. كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير. صراحة رائحة لا توصف، زوينة، ريحه النقاوه، ريحه الانتعاش. كنتمنى تجربوا هذه الوصفة وغنكون اكيدة انكم عمركم باقين غتستغناو عليها، الا بغيتو تبدلوا القوام هكا من زيت الكريم، ديك الساعة كيبقى الاختيار ديالكم. نتمنى تكون عجبتكم الوصفة وكنتمنى تخليو ليا commentaire اللي كيحفزني اني نزيد مازال نبارطاجي معكم الحوايج اللي مفيدين واللي انا كان عن تجربه، ماشي شي حاجة اللي جديدة، زعما جبتها هكاك من شي بلاصة وحطيتها لكم، يعني هادشي كنجربو. ان شاء الله في الفيديو القادم غادي نهضر لكم على هذا المنتوج The Ordinary. كنستعملو انايا البشرة ديالي، كنستعمل هذاك la niacinamide الابيض، وكنستعمل هاد peeling solution. صراحة منتوج رائع. ان شاء الله غادي ندوي لكم عليه بالتفصيل والفوائد ديالو بالنسبة للبشره ديالي انا، يعني عن تجربه شخصية، يعني كل البشرة ديالو كتبقى استشاره ديال الصيدلي ولا ديال الناس المختصين في التجميل، هذه كتبقى يعني استشاره. انايا هنايا غادي نبارطاجي معكم غير التجربة ديالي الخاصة. انايا خديت منه جوج ديال القراعي، حيت بعض المرات ما كيبقاش في les parapharmacies بقاش كيتباع. خديت منه جوج باش ما نتخصش منه. هاد la niacinamide كنلقاه موجود عندي منه غير وحده. ان شاء الله غادي ندوي لكم عليه بالتفصيل، وكنتمنى تشتركوا في القناة ديالي باش نكبروا العائلة ديالنا، ونخليكم على خير حتى الفيديو القادم.